مرحبا بكم. لقد عدنا من جديد في هذه الفقرة. سوف نرى dimension du nom. La dimension du nom. Dimension du nom. سوف dire نلاحظ في الفقرة dimension don. dimension يعني أبعاد الموجة. dimension don on la dimension don century كاينة onde à une dimension, à une seule dimension ولا à une كاينة onde وحدة بعد onde à une dimension ولا كاين اللي كيقول لها à une seule dimension, à une seule dimension. ولا كاين اللي كيقول لها unidimensionnel. Unidimensionnel. أنا نكتب لكم كاين اللي كيقول à une dimension لا à une seule dimension لا à unidimensionnel. كاين اللي كيقول هادو ثلاثة حوايج كيقولوا. غندوز دابا التعريف تاع الأول هي لوند يعني الموجة qui se propage التي qui se propage selon une seule direction. يعني في اتجاه واحد. Une seule direction. Exemple, نطوع بعض الأمثلة. onde le long على طول الحبل. d'accord وكاين عاوتاني onde le long يعني على طول le long ressort يعني نابض. هاي شوفوا الموجة وحادية بعد هي الموجة التي تنتشر في اتجاه واحد كتنتشر ديريكتومون بحال الموجة حبلية طلقت منه غتنتشر ديريكتومون كبست النابض غينتشر في اتجاه واحد. الوغ هي الموجة سي لوند كي سو بروباج selon une seule direction يعني كتنتشر في اتجاه واحد. متفقين في هذا التعريف تاع الموجة وحادية البعد يعني onde à une seule dimension. دابا غندوزو لتعريف آخر. دابا غندوزو onde. دابا في هادي. دابا غنمسح هادي باش ندوز حاجة أخرى. دابا onde كاينة onde هاي onde à deux dimensions. يعني موجة لها بعدين ذات بعدين ولا bidimensionnel. كاين اللي كيقول هادي كاين اللي كيقول هادي راه بحال ار كبيرة ار 2 ار خطأ لا ان وحدة نسيت ندير 2 ار متفقين. bidimensionnel. سانتشو
هي اش هي بيديمونسيونيل؟ يعني سيرفاس، يعني سيرفاس يعني كتعرف مستوى. سيرفاس يعني هو مستوى، سيرفاس يعني هو مستوى سيرفاس زعما كاين مستوى اللي كتعرف فيه هو سيرفاس، زعما كاين مستوى كتعرف فيه. هي لونde qui se propage dans toutes les directions, dans toutes les directions, dans toutes les directions, dans toutes les directions, ouais. Dans toutes les directions, de cette surface, Exemple, أنا أشرح لكم هذا exemple. Onde qui se propage dans la surface de l'eau. Onde qui se propage dans la surface de l'eau. Onde qui se fait à la surface de l'eau. Qui se fait à la surface de l'eau. Il y a une main. Surface de l'eau. La surface de l'eau. أنا أشرح لكم. موجة منتشرة على سطح الماء. موجة ثنائية البعد هي الموجة التي تنتشر في جميع اتجاهات المستوى، في جميع اتجاهات زعما كاين الحيز، في جميع اتجاهات ديال السطح. نعطيو بانيو، حنا في حجره، الماء فين غيطيح؟ بانيو عامر ما، حنا في حجره، الماء فين غيطيح؟ واش غيطيح؟ والماء واش يقدر يخرج خارج بانيو ولا غينتشر الماء؟ غينتشر. كيف سمحوا لي، دابا حنا حجره في الماء، بانيو تاع الماء، حنا في حجره، واش الماء غيخرج خارج البانيو ولا غينتشر داخل البانيو؟ الماء كي غينتشر داخل البانيو، ممكنش يخرج خارج البانيو. هادشي اش كنقولوا موجة ثنائية البعد، هي التي تنتشر داخل مستوى وحيد بحال الماء. هي qui se propage dans toutes les directions, de cette surface. متفقين دابا في التعريف؟ متفقين. دابا نمشيو لتعريف آخر. Onde كيقول لك onde tridimensionnelle. يعني موجة ثلاثية الأبعاد، ولا كيقول لك à 3 dimensionnel. onde tridimensionnelle ولا onde à 3 dimensions. كاين هاد التفاغرات صنتو نكتب لكم التعريف. هي l'onde qui se propage dans toutes les directions de l'espace. Dans
toute le direction dans toutes les directions de l'espace الفضاء هي الموجة التي تنتشر في جميع اتجاهات الفضاء. بحال الموجة الصوتية onde sonore، بحال onde sonore، onde exemple onde sonore. هذا هو التالي بوزيسيون دو اون، يعني تلاقي الموجتين، يعني تراكب موجتين ميكانيكيتين، كروازمون دو اون، يعني اما كيسموه كروازمون اما كيسموه سوبربوزيسيون. دابا داك دو اون كي سو كروازون يعني عند تراكب موجتين نو سو بيرتوربون با. شنو سو بيرتوربون؟ يعني ما كيتلاقاوش، يعني ما كيتلاقاوش، يعني ما كيتحدوش. اي سا سوبربوزون يعني بل انهما يتراكبان دون لا زون، يعني انهما يتراكبان في المنطقه، يعني كيتراكبوا في المنطقه او ال سو، يعني في المنطقه التي بحال قلتي بلاتي، بحال قلتي نعطيك مثال غنشرح لكم في هذا الشكل. تبعوا معايا في هذا الشكل، عندك وحده كتجي بواحد السرعه في، وحده كتجي بواحد السرعه في واحد، دو اون هاي موجتين ميكانيكيتين كي سو كروازون، يعني عند الالتقاء قال لك نو سو بيرتوربون با، يعني ما كيتحدوش. ال سا سوبربوزون يعني انهما تتراكبان. كي تتراكبان يعني كتنتشر وكتستمر كل وحده في طريقه، متفقين؟ تتراكبان دون لا زون و ال دون لا زون، يعني تتراكبان في المنطقه التي كانت تنتشر فيها الاخرى، ولا في المنطقه اللي كانت كتجمع فيها الاخرى، اللي كانت فيها الموجه الاخرى. يعني هي دون لا زون و ال سو رونكونطرون، يعني في المنطقه اللي كانت فيها الموجه الاخرى، يعني كتراكب وكتستمر. يعني شنو كتراكب؟ يعني كتستمر كل وحده في بلاصه، يعني كتستمر كل وحده في طريقه، يعني كل وحده كتمشي في طريق، كل وحده كتكمل طريقه. شنو قال بينهما تتراكبان في دون لا زون، يعني كتراكب في المنطقه اللي كانت فيها الاخرى، اللي كانت فيها الموجه الاخرى. اي كونتيني يعني وتستمران في الانتشار بدون تغيير، بدون ني موديفيكاسيون، يعني بدون تغيير، بدون تغيير في الشكل تاعها، في السرعه تاعها، في الاتجاه تاعها. انا قلت لكم قلت دو زون كي سو كروازون، يعني موجتين ملي كيتلاقاو قالك لو بيرتوربون با، يعني ما كيتشاركوش. sa superposition يعني بينهما تتراكبان دون لا زون يعني تتراكبان في المنطقة où elles se rencontrent، يعني في المنطقة التي كانت فيها الموجة الأخرى. بحال دابا دونا غيتلاقاو، غتنتشر هادي في بلاصة هادي وهادي في بلاصة هادي. هادي لا زون où elles se rencontrent، يعني لا زون يعني المنطقة اللي كانت فيها الموجة الأخرى. قال لك اي كونتينيو يعني هو قال لك كتكمل في الانتشار بدون تغيير، لا الشكل ديالها لا في الاتجاه ديالها لا في السرعه ديالها. متفقين في هذه الفقره؟ متفقين فاهمين دابا في هذه الفقره؟ عقلوا قال لك ملي كيتلاقاو موجتان ميكانيكيتان ما كيتحدوش، ما كيشتركوش، بل انهما كل وحده كتراكب. كيفاش كتراكب؟ يعني كل وحده كتكمل في طريقه بلا ما تغير لا السرعه لا في الشكل ديالها لا في الاتجاه ديالها. متفقين دابا في هاد الفقرات؟ متفقين دابا في هاد الفقره؟ متفقين. بصفه عامه دي كتساوي في هادي هي اكس جوج ناقص اكس واحد. انا شنو نكون علاش اكس جوج ناقص اكس واحد؟ اكس جوج راه هي بحال قلتي اكس جوج راه هي هادي اكس جوج من هنا حتى الاخر، هادي هي اكس دو، اكس ان راه هي هادي من هنا حتى لهنا، هادي اكس ان. عرفت اش كدير؟
راه بحال خديتي بحال ملي كنحسبو من المقدمه راه بحال درتي اكس جوج ناقص اكس واحد. كاين عندك طريقات، اما دير تحسب هادي تحسبها بالصوت تحسبها وتشوف شحال تحسبها شحال من الدرجه عاطيك، واش هو كيعطيك هو بالطبع كيعطيك هكا 0 1 2 3 4 5 5 6 مثلا كيعطيك هنا 0 1. كاين عندك اش دير؟ غدير اما هادي شحال فيها 6 وهادي شحال فيها 1 ها جوج هادي جوج فيها جوج. اش غدير؟ غدير 6 موان 2 هي 2 ديما ولا كتحسب بالتدريجه بحال تحسب من هنا حتى لهنا، تحسب من هنا حتى لهنا، سمحوا لي من هنا حتى لهنا 6 تنقص منها جوج 6 ناقص جوج شحال؟ 6 ناقص جوج 6 ناقص جوج هي 4 هي 4 ولا تحسب من هنا حتى لهنا تحسب من هنا كي قلت لكم تحسب من المقدمه حتى المقدمه بحال هذه المقدمه وهذه المقدمه ونحس شحال من الدرجه كاين عندنا هاد الدرجه بحال كي قلنا شحال من الدرجه. هو انا اصلا عطيت هاد الارقام عطيتهم كامل عشوائي شحال من الدرجه كاين ها وحده ها جوج ها ثلاثه ها 4. هو اصلا الشكل غيكون حاول ما نقادو لك عقل باش بصفه عامه باش تحسب المسافه دي. الا كان عاطيك جوج موجات كنعطيك هاد الموجه وهاد الموجه هادي بصفه عامه اما تاخذ من المقدمه ولا من الراس ولا من المؤخره ولا غتحسب هادي كامله تعتبرها دي جوج وهادي دي واحد حقاش دي واحد اكس واحد هادي اكس واحد وهادي اكس جوج اش غدير؟ غتعتبر من اللام اكس واحد من اللام اكس جوج. اش غدير؟ غدير دي كتساوي اكس جوج موان اكس ان دي كتساوي اكس جوج موان اكس ان صافي تيديكي هذا هو اللي غدير. دابا ندوزو لدير تطيق حتى هي راه كتساوي تي جوج ناقص تي واحد وكتساوي تي واحد ناقص تي زيرو. مثلا قالك عندنا لحظة تي زيرو كتساوي زيرو مني بدات الموجة من هنا صورناها حنا عند لحظة تي واحد كتساوي 5 سكوند غادي ندير تطيق كتساوي تي واحد ناقص تي زيرو يعني 5 ناقص زيرو. متفقين دابا في هاد الحالة متفقين دابا في هاد الحالة متفقين في هاد الحالة هادو هو الحالات باش بحال كيفاش كتحسب المسافة بحال كيفاش كتحسب. متفقين دابا في هادشي متفقين. دابا نكمل. دابا غندوزو لبيتيت غومارك واحد الملحوظة صغيرة بيتيت غومارك بصح الصبور ندوزو واحد غومارك اش قالك هاد الغومارك صنتو مزيان. قالك لا سيليريتي يعني لا فيتيس لا سيليريتي صنتو هاد الغومارك لا سيليريتي donc d'une onde de l'onde يعني la vitesse est une propriété أنا نشرح لكم une propriété du milieu propriété du milieu propriété du milieu donc du milieu de propagation. أنا نشرح لكم هذه de propagation elle est donc constante
dans un milieu donné. Dans un milieu donné. Dans les conditions données. Dans les conditions données. Dans les conditions données. Les conditions. أنا أشرح لكم هذا. أنا أشرح لكم هذا. نعطيكم إكزومبل وغنبدا نشرح لكم. Par exemple, la vitesse du son. موجة الصوتية في الهواء. Du son dans l'air. L'air dépend يعني تتعلق de sa température. Température. Température يعني كتعلق بدرجة الحرارة. Température. في الآخر غنحاول نشرح لكم. Température. Température. متفقين. دابا la vitesse d'une onde propagant la vitesse, la vitesse la vitesse d'une onde أنا أشرح لكم هذا. D'une onde se propage, se propageant sur une corde dépend de sa tension. Dépend de sa tension et de sa masse et de sa masse linéaire et de sa masse écoute la linéaire de accent I linéaire. Il y a la masse par unité de longueur. Par unité de longueur. أنا نحاول نشرح لكم هذا. بسم الله أنا نقرأ عليكم الفقرة ونحاول نشرحها لكم. هذه كونديسيون صنتوي. دابا اش قال لك لا سيريغيتي من سرعة انتشار سرعة الموجة لا فيتيس يعني سرعة الموجة لا فيتيس est une propriété du milieu. يعني تتعلق البروبريتي بغيت تصدق قالك تتعلق بالوسط انتشار دو بروباغاسيون. تتعلق بوسط انتشار. كتعلق بوسط انتشار من حيث درجة الحرارة التمبيراتور ولا المرونة تاعك ولا المرونة تاعها ولا المرونة تاعها يعني الاستيك تاعها الاستيسيتي تاعها ولا القصورية يعني لانتيرتي فهمتونيا. دابا اش قالك تتعلق سرعة الانتشار يعني سرعة الانتشار une propriété يعني هي هاد propriété بغا يقصد لك بها يعني تتعلق يعني انديبوندون يعني كتعلق يعني تتعلق يعني ديبون يعني هي تتعلق elle se dépend يعني une propriété de milieu يعني هي خاصية الوسط بما أن سرعة الانتشار كيف كنقراو هي خاصية الوسط انتشار alors كتعلق بوسط الانتشار يعني elle se dépend par le milieu de propagation. متفقين في هذه. Elle est donc constante يعني هي ثابتة تصنتو لي قال
قال لك لا سيليريتي دو نومبر يعني لا فيتيس اي بروبريتي دو ميليو، هي خاصية الوسط. كيش خاصية الوسط؟ يعني il dépendant دو لا ميليو، يعني كتعلق في الوسط. قالك كتبقى الي دونك كونستانت دون لا ميليو دون، يعني كتبقى ثابته في الوسط اللي معطيه انا، بما ان الوسط باقي ما تغير. دون لي كونديسيون دون، يعني في الشروط اللي عطاونا. قالك باغ اكزومبل لا فيتيس دو سون دون لير ديبون دو سا تمبيراتور، يعني سرعه الصوت تتعلق بدرجه الحراره، كتعلق بدرجه الحراره. الحراره كي ندير درجه الحراره، واش سخونه ولا متفقين. قالك لا فيتيس دي نون انت كتغوت، واش هي كتغوت الصهد كاين، انت كتغوت. شوف انت واش كتغوت الصهد، واش بحال كتغوت في البرد؟ لا، في البرد يقدر يكون ضاربك البرد، فهمت؟ يقدر يكون ضاربك البرد في البرد، يقدر يكون ضارب بزاف د الحوايج. الوغ اش قالك لا فيتيس دي نون، دابا فاهمين فاهم. قالك لا فيتيس دي نون سو بروباغون، يعني سرعه الموجه التي تنتشر على الحبل sur une corde، يعني la vitesse du nombre se propagant sur une corde، يعني تنتشر على طول الحبل. dépendant يعني تتعلق par la tension T، تتعلق par la tension يعني التوتر T، et sa masse M هيلينيك. انا نقول لكم كيكتب اي ام او اكسون اي كولون او يعني لينيك ماس باغ اونيتي دو لونغور. انا نشرح لكم هذه العلاقه، فهمتوني؟ دابا بالنسبه لهذه، في هذه كاين واحد العلاقه كتعلق فقط بالحبل بالكور. في كتساوي راسين دو تي على نو. تي هو لا طونسيون كي قلنا، هاد نو هي لا ماس لينيك، هاد نو هي لا ماس لينيك. شحال كتساوي؟ زعما كيبغي يقصد لك به هي الكتله الطوليه، يعني كتساوي لا ماس على الطول، يعني كتساوي الكتله يعني الكتله على لارجور. الطول هو لارجور، يعني الكتله الطوليه، يعني لا ماس على لارجور، يعني الكتله على الطول هي لا ماس لينيك. لا ماس لينيك هي الكتله الطوليه، يعني لا ماس يعني هي الكتله على الطول، يعني هي لا ماس باغ اونيتي دو لونغور. انا غنشرح لكم دابا، صنتوا لي. دابا نمسح السبوره باش نشرح لكم هذه هنا. نمسح السبوره باش نشرح لكم هذه هنا. مثلا عطاك حبل بحال هكا، عطاك هذه، عطاك جسم، عطاك هذه طويله، عطاك هنا جسم اس، جسم اس كور اس. عطاك واحد بكره هنا، بكره ان بولي كتسمى بكر، كتسمى بولي. وهذه جسم اس كيتسمى لو كور اس. متفقين؟ صنتوا ليا هاد تي لا طونسيون دو كورد، يعني توتر الحبل غيكون بحال هكا. البكره كتاثر عليه، غيكون بحال سمينا حنا اف مثلناه اف. متفقين؟ لا طونسيون ديال تاثير البكره يعني لا طونسيتي ديال البكره على الجسم، هاي كترمز لها حتى هي باف بريم، نسميوها اف بريم. وتاثير وجسم اس هو كيأثر. الو جسم اس شحال خاضع بشي قوه بي، كيف قريتو في كاتريام، في كاتريام وفي السيكيام. دابا جسم اس خاضع لقوتين، هادشي راني شرحتو بالعربيه بالديتاي. جسم اس شوفوا فيها فيديوهات بالعربيه. جسم اس خاضع لقوتين، كاين بي وزنو لو بوا، تاثير في يعني خيط، تاثير خيط يعني ليفي دو في. اف نسميو اف كبيره، نسميو اف سكوند. متفقين؟ اش كنقول؟ كنقولوا مثلا هاد ام، هاد الكتله عاطينك كرونت ام، اش كتقول؟ قال لك احسب في سرعه اشاره الحبل. اش تقول؟ في كتساوي، عاطينك هاد العلاقه الراسين تاع تي على نيو. هاد تي هادي كاين اللي كيرمز لها باف، اما تي ولا اف، ولا هاد اف هادي راه بحال كاين اللي دابا حنا نرمزو لها اف، حنا ما نلقيو اف غنسميو اف، كاين اللي كيسميها اف، راه بحال. صنتوا لي مزيان. اش غتقول؟ غتقول بويسكو، يعني بما ان
شوفوا اش تقول صنتوا لي مزيان شنو نقول صنتوا غتقولوا لدينا لو كور اس في حالة توازن يعني اي يعني dans un équilibre يعني في حالة توازن dans un cas équilibre يعني غتقولوا le corps S est en cas équilibre يعني في حالة توازن en A équilibre équilibre في حالة توازن équilibre سمحوا لي équilibre في حالة توازن الوغ اش كتسنتو الوغ هاد القوة عندهم نفس الشدة قريتو في كاتريام اتسنتو دابا دو فورس اون كور خادع جوج جسم واحد جسم بهاد المفهوم اون كور سيمي يعني خادع يعني واحد جسم خادع لقوتين يعني ان كور سيمي ا دو فورس الوغ كتسنتو بلي دو فورس لا هما نفس الشدة يعني عندهم نفس الانتونسيتي ومنحيان متعاكسان يعني لو سونس يعني السونس مختلف ديفيرونت متفقين صنتوني دابا حنا حنا هادشي ما كنهتموش بهاد الشيء دابا حنا كنهتمو بهاد الشيء الوغ اش كتسنتو بي كتساوي اف يعني عندهم نفس الانتونسيتي في كتساوي اف متفقين في كتساوي هاد اف سكوند متفقين et puisque la masse يعني كتلة الحبل de fil يعني كتلة الحبل est négligeable يعني مهملة كتلة الحبل مهملة négligeable كتلة الحبل مهملة الوغ اش كتسنتو الوغ كتسنتو بلي اف سكوند تساوي اف بريم حقاش مكاينش كتلة الحبل مهملة متفقين نقولو اي عاوتاني لا بولي اي لا بولي يعني البكرة كتلة البكرة مهملة اي لا ماس دو بولي مهملة تاهي اي لا ماس ولا الابعاد زعما كاين الابعاد زعما كاين الكتله وداك الشيء زعما كاين لو ديمونسيون دو بولي لا ماس دو بولي اي négligeable عفوا سمحوا لي هادي négligeable هادي négligeable la masse de poulet est négligeable alors مناش كتستنتج بلي اف بريم كتساوي اف بريم تساوي اف غتصنتو ليا دابا هنا عندنا اف بريم تساوي اف سكوند تساوي اف بريم هادي اف بريم اف سكوند تساوي بي الوغ اش كتستنتج كتستنتجو بلي اف تساوي بي شوف اف بريم تساوي اف بريم تساوي اف سكوند تساوي بي الوغ هاد اف راه غتساوي بي كتساوي كرونج ام في جي بصفة عامة نتوما نهار الامتحان مالا ديريهم هاد المراحل هادو كاملين ديرو نيشان اون اف تساوي بي تساوي ام في جي كيكون عطايلك ثابت 10 شدة لانقص جي كيكون عطايلك هي شدة الثقالة بالفرونسي لانتونسيتي دو غرافيتي ام هي لا ماس متفقين دابا ندوزو واحد الفقرة واحد الملحوظة بغيت نقولها لكم ملحوظة هذا نكتبها لكم تصنتو la vitesse de propagation la vitesse de propagation augmente et augmenter avec
افيك لونغ اوغمونتي افيك لونغمون لا تزداد مع افيك لا دونسيتي du milieu la densité du milieu. اش قالك في هاد الفقرة؟ سرعة الانتشار تزداد مع كثافة الوسط. كيفاش ما كتزاد مع كثافة الوسط؟ يعني كتزاد، يعني قد ما كانت كل ما كانت سرعة الانتشار كل ما زادت كثافة الوسط قد ما غتزاد سرعة الانتشار. عرفتي علاش؟ غنشرح لكم. يعني مالناش كنتسنجو ان في الصلب يعني في السوليد كبر من في السائل يعني في ليكيد. هادي السوليد ال ليكيد كبر من في الغاز يعني هاد غاز يعني هي الغاز. من خلال هادشي كتسنجو بلي في اس كبر من في ال كبر من في ال. شي انا نشرح لكم علاش، علاش تيبقوا معايا. انا نشرح لكم علاش، انا مسح الصبور باش نشرح لكم علاش. صنتوا ليا. دابا في الاجسام الصلبه كيف دايرين جزيئات الهواء متماسكين مع بعضياتهم مترابطين يعني ملاصقين جزيئات ديال الهواء متلاصقين يعني مرتبطين مع بعضياتهم ومنه دابا الصوت هذه في الموجه اون سونور، هذه في اون خاصيه في اون سونور في الموجه الصوتيه. دابا في الموجه الصوتيه انت كدوي الصوت كينتقل من ذره الى اخرى في الهواء. حنا ما كنشوفوش في السوليد بحال قلت عندك عند الصلب اللي يكون صلب كيكون عندك ذرات متراقين متماسكين مع بعضياتهم. الصوت الا بغى ينتقل من ذره لذره كاين ينتقل واش مده وجيزه ولا مده قصيره. سينتقل في هذه في الصلب الصوت الصوت سينتقل من جزء من ذره يعني من ذره الى اخرى في وقت وجيز. سينتقل من ذره الى اخرى في وقت وجيز. انا كنشرح لكم وقت وجيز يعني صغير. الوغ نتوما واش كتعرفوا في كتساوي د على دلتا تي. وقت وجيز يعني دلتا تي كي دايره صغيره ولا كبيره. وقت وجيز يعني دلتا تي صغيره يعني ما يكفيش حتى ثانيه وحده يعني دلتا تي صغيره. ها يا سيدي. وبما ان دلتا تي صغيره السرعه كي غتكون؟ السرعه غتكون كبيره اللي هي هادي. دابا هادي في الاجسام الصلبه. دابا في الاجسام السائله دابا جزيئات الهواء في الاجسام السائله. دابا في الاجسام الصلبه جزيئات الهواء جزيئات كتكون مترابطه ومتماسكه مع بعضياتها يعني متحده فيما بينها. هادشي في الاجسام الصلبه. اما في الاجسام السائله كتكون شويه باعده شويه ماشي بحال الاجسام الصلبه ولكن في الاجسام السائله كتكون كتكون متحده ومترابطه ولكن كتكون شويه باعده. الوغ المده الزمنيه باش ينتقل الصوت من ذره الى ذره اخرى كي غيكون كبر من هذه المده ولا صغر منها. وانت كتعرف فين كتساوي د على دلتا تي. كي غتكون المده الزمنيه باش ينتقل الصوت من الليل واش صغر من هذه ولا كبر منها. شوف الذرات مرتبطين باش بحال هادو شويه متباعدين. في الاجسام هذه في الاجسام السائله. هذه في السائله ذرات ديال الهواء في الاجسام السائله شويه متباعدين باش بحال هادو متلاصقين مع بعضياتهم. هادو شويه مباعدين. فهمتوا ليا؟ هاد ذره وحده ذره اخرى بعاده. الوغ دلتا تي غتكون صغيره ولا تكون كبيره شويه؟ غتكون متوسطه. غتكون بين كبيره وصغيره. غتكون متوسطه. غتكون بحال نديرو بحال حنا نديرو غتكون كبيره. الوغ في كي غتكون تاهي المقام الا كان صغير البسط بحال دلتا كبيره كي قلنا. في كي غتكون صغيره يعني المقام الا كان كبير البسط خارج يكون عيطك صغير. متفقين في هادي؟ دابا تصنتو في كتساوي د على دلتا تي. في هادي الاجسام السائله
الصوت اللي بغا ينتقل من الدار الاخرى خاصو يستغرق شويه خاصو يتعطر شويه. الوغ ملي غيتعطل غيستغرق مده ديال طي كبيره على الوسط اللي فيه الهواء اللي في الصلب على الاجسام الصلبه. باش ينتقل الصوت من جزيئه لجزيئه خاصو يستغرق شويه الوقت. وباش ملي غينتقل من جزيئه لجزيئه يعني المده الزمنيه كتكون كبيره. وبما ان المده الزمنيه تكون كبيره فان الفي غتكون صغيره. متفقين؟ يعني هاي يعني اش كتسدو من خلال هذا ان الفي تاع الصلبه كبر من الفي تاع السائله. هاي كبر من الفي تاع السائله. في حين في الاجسام الغازيه كتكون الذرات متباعده. والصوت الا بغى ينتقل من الذره الاخرى خاصو يتعطل خاصو يستغرق وقت كبير. يعني خاصو يتعطل. وفيت واش كتعرف فاش كتساوي تاي على دلتا تي. الصوت دلتا تي ها هو الوقت التعطل. الصوت ها هو تعطل باش يوصل من الجزيئه الاخرى. الصوت ها هو تعطل. يعني دلتا تي كي غتكون يعني دلتا تي غتكون كبيره. دلتا تي غتكون كبيره جدا مقارنه مع هاد الجوج هادو. ومن في كتكون صغيره جدا. هادشي علاش قلنا في تاع الصلبه كبر من في تاع السائله كبر من في تاع الغازيه. متفقين دابا؟ شوف الاجسام الصلبه كيكونوا ذرات مرتبطين. باش ينتقل جزيء من ذره اخرى خاصو يستغرق وقت صغير. بما انه غيستغرق وقت كبير فان الفي غتكون سرعه كبيره بطبيعه الحال. الاجسام السائله غتكون الذره شويه ما مرتبطينش ومتماسكين شويه متباعدين شويه. الوغ باش ينتقل الصوت من ذره لاخرى غيستغرق شويه الوقت. الوغ في شحال غتكون هي صغيره مقارنه مع هذه. متفقين؟ ولكن في هذه عند الذرات متباعدين في الاجسام الغازيه متباعدين. الصوت باش ينتقل من ذره لاخرى خاصو غيستغرق مده زمنيه كبيره. وبما انه غيستغرق مده زمنيه كبيره فان الفي غتكون صغيره جدا. هاي هي الصغيره فيه كاع. متفاهمين دابا في هاد الفقره؟ متفاهمين؟ الفقره دوزها شرحتها بالعربيه. دوز اللي بغى يشوفها بالعربيه يحاول كي نشوف هاد الفقره. عقلوا على هادي كتعلق اون سونير. لا فيتيس دو بروباغاسيون اي اوغمونت افيك لا دونسيتي دو ميليو. يعني كتزاد مع كثافه الوسط. متفقين دابا في هاد الفقره؟ صافي متفقين.